تحولت مباراة ليفربول أمام بورنموث في الجولة الافتتاحية للدور الإنجليزي الممتاز إلى ليلة استثنائية حزينة ومليئة بالمشاعر، بعدما اختلطت صيحات التشجيع بالدموع وتحول الملعب التاريخي أنفيلد إلى مسرح لوداع النجم الراحل ديوغو جوتا الذي رحل عن الحياة في حادث مأساوي قبل أسابيع قليلة. منذ الساعات الأولى لليوم بدأ المشجعون يتوافدون إلى الملعب حاملين لافتات وصورا ضخمة لجوتا، بعضها يحمل عبارة لن تنسى أبدا، وأخرى كتب عليها Forever 20 في إشارة إلى الرقم الذي كان يرتديه اللاعب البرتغالي. وفي الدقيقة 20 من عمر المباراة توقفت الأجواء تماماً ليتحول الملعب إلى بحر من التصفيق والهتافات الموحدة You'll never walk alone. لحظة صمت امتزجت بأصوات الجماهير فيما ارتفعت في المدرجات صورة هائلة لوجه جوتا ليعم الصمت الممزوج بالدموع جميع أرجاء أنفيلد. كان محمد صلاح نجم ليفربول وقائد المنتخب المصري الأكثر تأثراً بهذه اللحظة، فبينما كان يركض داخل المستطيل الأخضر التفت إلى المدرجات ورأى صورة زميله الراحل ترفرف وسط أضواء الهواتف المحمولة وآلاف الأيادي المصفقة، وفجأة توقفت خطواته لينحني قليلاً ثم يضع يديه على وجهه ويذرف الدموع أمام الجميع. حاول زملاؤه الاقتراب لمواساته، لكن المشهد كان أكبر من أن يخفى، فقد بدا واضحاً أن الحزن اجتاح قلبه، خاصة وأن علاقة صلاح بجوتا لم تكن مجرد علاقة زملاء في الملعب، بل علاقة صداقة وأخوة حقيقية. وفي المدرجات جلست زوجة ديوغو جوتا برفقة عائلته وأطفاله لتشهد المشهد المهيب، وما إن رأت دموع صلاح تنهمر حتى فقدت السيطرة على نفسها وبكت بحرقة أمام عدسات الكاميرات التي التقطت لحظة مؤثرة جعلت الملايين حول العالم يتأثرون معها. الجماهير القريبة منها لم تتوقف عن مواساتها، بينما علت التصفيقات من جديد في محاولة لاحتضانها معنوياً في هذه اللحظة القاسية. المدرب الهولندي أرنا سلوت خرج بتصريحات قصيرة بعد اللقاء قائلاً: اليوم لم يكن مجرد مباراة، ما شاهدتموه على أرض الملعب كان رسالة إنسانية صافية. صلاح فقد صديقاً عزيزاً، ونحن جميعاً فقدنا فرداً من عائلتنا. الجماهير تفاعلت على مواقع التواصل الاجتماعي